الدراري تفرجوا في هاد الضربات وردوا عليا، حتى شي واحد ما غيضربها للشبكه. لاحظ لاحظ، واش هذه الضربة اللي غديروا في الماتش؟ هما دابا في التسخينات وبنادم ما كيكادريش كره، كيفاش غادي نديروا في الماتش؟ يا السي الزلزولي كتلعب في بيتي، السي باري اخويا حشومه عليك. الكعبي كيف ديما الحرار كيتالق. شو هاد الضربة، شو هاد الضربة، ضربه زوينة بيت. شوف هادي، شوف هادي، شوف هادي، العيناوي والعيناوي والعيناوي والسي أوناحي مع مدريد ضربتها في 90 ودابا مخرجها. شوف الكعبي، شوف واحد الضربة، شوف، وللاسف للاسف الضربة خاوية. الشيبي يا الشيبي ودراجه غادي ماركيها normal. يا الزلزولي يا بيتيس، واش غادي تقول لبيتيس ملي ترجع السي الزلزولي؟ احشومه عليك. والسي السيباري فقصونا فقصونا. ايه واخيرا والهدف. خليكم مع هاد الاحتفالات الدراري.